صار لازم نبلش بمفرزنة رمضان، ولازم أول شي نبدأ بالمقبلات. أطيب أنواع المقبلات عندي برمضان هي رولات المسخن. قطعنا كتير بصل مع البقاق ومنغرقهم بزيت الزيتون، منحطهم على النار، بس بلش يدبل البصل منضيف كتير سماق. بالعادة أنا بستخدم السفاين، بس هالمرة غيرت واستخدمت فخاد الدجاج، بحس هيك ابدا ما بتنشف. للمسخن انا ما بضيف الا ملح وفلفل اسود فقط لا غير. وهلا رح لفهم بخبز المرقوق، احنا بنقول مرقوق، هو خبز الصاج يلي بيكون كتير خفيف. قسمتهم مثلثات، حطيت فيهم الحشوة وبنسكرهم بمي وطحين. كمية الكبيرة رح احطهم بأكياس التفريز. ميلانا هون استلمت المهمة، بنفضي الهوا منهم، بنسكرهم منيح وعلى الفريزر. وكيف بحضرهم ليصيروا جاهزين للأكل؟ بحطهم بال air fryer مع دهنة زيت زيتون، ومنحضر حدهم صوص اللبن والطحينية اللي هو لبن، طحينية، زيت زيتون وملح. منحركن وهيدا قوامن. صاروا جاهزين، منزينهم بشوية سماق ورمان. المنظر قديه بشهي، واسمعوا. جربوها، فرزوها وكلوها برمضان، كتير طيبة.